السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي من جديد في حلقة من حلقاتنا على القناة ديالكم على اليوتيوب. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نحاولوا نكملوا على واحد السيت اللي هو دوزنا أصلا السيت الأولاني ديال مايكروسوفت. غنحاولوا نشوفوا السيت الثاني ديال مايكروسوفت ديال لي فورماسيون أونلاين. هاد السيت تا هو رائع جدا، كيوفر لكم سيرتيفيكات مجانية مع دورات تدريبية. المهم حنا في هاد الدورات التدريبية، الدورات التدريبية كاين تما، المهم هو الاستفادة. إلا كاع مثلا ما عندكش السوق في دوك لي سيرتيفيكات ولا ما بغيتيهمش، المهم هو الاستفادة، لأن السيت هو رائع صراحة، رائع بالنسبة للديفلوبور انفورماتيك، فهو رائع جدا. اول حاجه قبل ما نمشي نشرح السيت، حاولوا تابوناو معايا في لاشين ديال مصطفى بالباشا. كاينه واحد لاشين اخرى ديال فريتاش، واحد لاشين اخرى غادي نحط لكم اللين ديالها في الديسكريبشن. المهم غتلقاو صابوني، كليكيو على هاد البطونه الحمراء وديروا زر لايك باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. المهم غادي نحاولوا ندخلوا نشوفوا السيت، وقبل واحد الحاجه دخلوا للبلوغر عندي فريتاش، هذا هو اللين ديالها، هذا هو اللين ديال البلوغر. دخلوا وشوفوا المحتوى، فهو محتوى رائع جدا في الصميم، ما كاينش داك النسخ، داك النسخ ديال سميتو ديال البلوغر ما كاينش. كنجيب معلومه كنحطها لكم بالطريقه ديالي، معلومه كتكون ماشي بحال نجيو نسخ لكم من بلوغات اخرين. دونك انا كنشوف المعلومه كنقلب عليها وكنشوف سميتو كنتاكد منها، كنحط لكم معلومه مثلا بحال هذا الموقع المعترف به في المغرب ديال الحوشات المعتمده اوبن كلاس روم. غادي تلقاو الفيديو في لاشين. المهم غادي ندخلو نشوفو السيت اشنا هو. السيت هو غنحاول نرجعو الى الوراء باش نشرح لكم. السيت هو مايكروسوفت يوتيوب اكاديمي mva.microsoft.com. هاد mva.microsoft.com free online training for developer ET. غادي تدخلوا للسيت ببساطة، تشوفوا الكونيكسيون هي الكونيكسيون. اوكي، بغيت ندخل للسيت، تسناو التيليشارجمون ديال هاد السيت هذا. اوكي، السيت صراحة فهو رائع جدا، فيه بزاف ديال سميتو، فيه لغات البرمجة، فيه. المهم هذا هو الواجهة ديال السيت. فيه ديفلوبمنت كلاود، ديفلوبمون ديال السحابيات، السحابة، ديفلوبمون دو جو، ديفلوبمون d'application mobile, développement web pour débutants, Microsoft Azure و Visual Studio و Windows و Office 365. هنا هادو هما pour les développeurs. هنا le professionnel informatique dans l'informatique. Professionnel informatique غتلقى virtualisation, gestion d'identité الى اخره. تلقاو بزاف ويندوز ازور ويندوز سيرفر. هنا غتلقاو بروفيسيونيل دي دوني، غتلقاو لادمينستراسيون دي باز دو دوني، غتلقاو بيزنس انتيليجنت، ديفلوبمون دو باز دو دوني، بيج داتا. شنو هي البيج داتا؟ مايكروسوفت، شاربوين، باور بي اي او لاناليز بريديكتيف. ان شاء الله في هاد باور بي اي غادي نحاول نشرح لكم شنو هو الباور بي اي، اللي هو واحد التقنيه ديال 3 دي اللي جديده في مايكروسوفت، مجانيه. غادي نحاول ان شاء الله نشرح لكم كيفاش يمكن لكم تكريو واحد لانيماسيون 3 دي و سكريبت سيرفر. ان شاء الله غنحاولوا مثلا نبداو حنا بهذا الديفلوبور انفورماتيك. مثلا حنا بغينا مثلا
كنديرو مثلا ديفلوبمون ويب، ولا كنديرو مثلا ديفلوبمون ديال لي زابليكاسيون، ولا ديال لي جو. نديرو مثلا ديال لي جو. فاش كتدخلوا لهاد السيت هذا، اول حاجه خص ديروها قبل ما تدخلوا للسيت، يعني كاع ما تدخلوا للسيت، يعني الا دخلتوا للسيت ضروري خصكم ديروا واحد الحاجه اللي هي كونيكسيون نيشان. كتدخلوا كديروا كونيكسيون. يعني خص نحاول نمينيميزي الطون ديال الفيديو باش نحاول نختصر لكم الوقت دغيا بعجاله. انا اصلا ديجا دخلت. غادي نحاول نوريكم الطريقه باش كتسجلوا في سميتو السيت. فهي سهله جدا، طريقه سهله جدا، ما فيهاش تعقيد، ما فيهاش شي حاجه يعني معقده. اوكي غنحاول نرجعو للوراء باش سانسكري. كتبدل سانسكري. انا اصلا ديجا عندي السيت، خصني مينيميزي لو طون باش ما نحاولش. كونيكسيون اوكي. سي ضروري نرجع مايكروسوفت فيرتشوال اكاديمي. اصلا انا ديجا عندي واحد الكونت، خصني ضروري نوريكم الطريقه ديال آه نحاول نشوفو شي بلاصه من ندخلو. المهم الطريقه فهي سهله جدا، ما فيهاش تعقيد، ما فيها حتى شي حاجه. لانني ديجا دخلت الايميل ديالي، داكشي اوتوماتيك، ما غاديش يعطيني بطريقه التسجيل. دونك انا غادي نحاول نشوف الا لقيت شي طريقه باش اوكي. ما كايناش طريقه لانه هادشي اوتوماتيك، دخل اوتوماتيك، ما يمكنش ندير انسكري انسكري انسكري. اوكي المهم الان غتسجلوا في السيت. فهو طريقه تسجيل المعلومات باينين، غديروا الاسم، العنوان، داكشي الاخر اللي خاصكم، الايميل، وتفعلوا الايميل ديالكم وتدخلوا صافي. وبالنسبه للايميل خصو يكون ايميل ديال مايكروسوفت. هادشي باش غتدخلوا، ما تدخلوش بايميل ديال الجامعه، الايميل ديال يعني الجامعه، تدخلوا بمايكروسوفت اوتلوك ولا مايكروسوفت لايف ولا شي ايميل بحال هكا. المهم حنا غادي نحاول نشرحو السيت دغيا باش ما نطولوش الفيديو. المهم كديروا كونيكسيون، كتدخلوا كديروا كتسجلوا. اوكي كتدخلوا منين دخلنا قبيله، دخلنا ديفلوبمونت ديفلوبمونت كلوب. لا درنا ديفلوبمونت. المهم نحاولوا نرجعوا للطابلو دو بورد ولا الكور. المهم نسدو هاد لي فنت خادو باش ما نتلفوش. اوكي ديفلوبمونت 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 جو. كنا في ديفلوبمونت جو ياك. كتدخلوا لديفلوبمونت جو ما دخلتو درتو دخلتو للسيت، تديرو ديفلوبمون دو جو. مثلا نتوما كديفلوبور كديفلوبو لي جو، اش برودوي بغيتي، مثلا كدير افيش تو.
هنا في ديفلوبمون جو هما اصلا ما لحو حتى شيكو. كانوا اصلا شيكو هنا ما عرفتش حيدوهم، حيت اصلا غادي يكونوا شي موديفيكاسيون في السيت. واصلا علموني باش ندير واحد، يعني ندير ان ارشيفي كاع دوك لي زاتيستاسيون، دوك الشواهد اللي عندي اصلا في السيت، باش نقدر غادي يبدلو السيت. المهم باش ما ندخلش للديتاي، غادي نحاولو نرجعو نشوفو مثلا ديفلوبمون ديال الكلاود. ديفلوبمون كلاود، ديفلوبمون كلاود غتلقاو les solutions data platform dans l'ère de la transformation numérique. هنا مثلا بغيت انا ندير فورماسيون في هادي، كنكليكيو عليها، كتسناو التيليشارجمون دائما، الكونيكسيون البطيئة المخلطة بالماء. اوكي اوكي سا مارش. الله يتيشارج هادشي بيان. اوكي غنحيدو هاد الفنيتر هادي باش نسهلو الأمورية. انا واحد الحاجة كندير الفيديوهات بلا مونتاج باش نعطيكم يعني داكشي ما فيهش يعني خلف الكواليس، داكشي تيكون بروت، فيديو بلا مونتاج. هذا هو باش نوصل لكم ميساج وما يكونش واحد، يعني داكشي يكون عادي كيف انا ما عادي، يعني شعبية مطلقة. دونك باش ما تكون دير فيديو بلا مونتاج، باش ما كيكون عندك واحد النيفو طالع شوية في هذا. هنا هذا هو الكونتوني. كونتوني نشرح لك شنو هو الكونتوني ديالك. لي سوليسيون اي طابلو دو ماتيير، غادي هادشي اللي بغيت انا اصلا. في طابلو ماتيير غادي نحاولو نلقاو اشنا هو لانترودكسيون ديال هاد ديفلوبمون سوليسيون داتا بلاتفورم دون لير دو لا ترانسفورماسيون نيميريك. كتلقاو واحد الفيديو كتفرجوا فيه، كتجيو كديروا واحد لانترودكسيون، كتلقاو واحد الفيشي كتشوفوه، كدوزو للشابيتر الثانية، دوزيام شابيتر، لا الثانية كبيرة ولا كتقولوا عندهم أصحاب فاك الثانية كبيرة، دوزيام شابيتر. المهم كتدخلو كتلقاو اصلا انا ديجا دوزت هاد الفورماسيون هادشي، كتشوفو الفيديو، كتفرجوا في الفيديو. هنايا كيبان لكم واحد الفيديو هنايا، انا عندي كونيكسيون شويه ثقيله. المهم كيكون واحد الفيديو هنا كتفرجوا فيه، كتبقاو غاديين. باور بي اي، اشنا هو باور بي اي اللي ديجا قلت لكم اشنا هي الباور بي اي. كتمشيو حتى كتوصلوا هاد البلاصه هادي، الكونكلوزيون. كونكلوزيون هادي ما فيها حتى، هاد الدورة هادي ما فيها حتى يعني اسسمنت، ما فيهاش هذا، ما فيهاش ليفالياسيون، فيها غير عادية، كتدخلو عادي. صراحة زوينة كتستافدو منها. وفاش كتكملو كونكلوزيون مثلا، كتدخلو كونكلوزيون، كيعطيكم واحد البتيت كونكلوزيون هنا مكتوبة سا مارش. وهاديك الكونكلوزيون كتكون مكتوبة كتشوفوها وداكشي. وهنا الفورماتور، سميت الفورماتور سا مارش. وهنا الا بغيتو مثلا تشوفو سكريبت ديال الفيديو مثلا، داكشي مكتوب كتلقاوه هنايا، كتنقلوه وكتقراوه. كتكليكيو هنا مثلا كتلقاوه مثلا هنا نو ديسپونيبل. ما كاينش السكريبت. نشوفو هاد الفيديو هذا وتلقاو فيه مثلا سكريبت. اوكي بحال دابا هذا نشوف واش كاين سكريبت، ما كاينش. يقدر تكون تلقاوه هنا. هنا كيعطيكم واحد الريزومي على كل شيء. المهم هنا حنا المهم ديالنا هو الاستفادة، يعني نستافدو انه صراحة هذا السيت زوين رائع جدا. بعد ما مثلا كنشوفو شي فورماسيون اخرى ولا غادي يطولوا الفيديو. المهم هذا كاع لي فورماسيون تقريبا هذا هو هذاك ديالو، هذاك هو كديال الكونتوني ديال بحال هكا تيكون نفس الطريقة. كدوز سميتو كتشوف الى عندك مثلا اكزام، واحد اكزام كدوزو كتجاوب عليه، كيعطيك التنقيط ديالو في البلاصة، كدوز للمرحلة الثانية. في الطابلو دو بورد
دو بورد عفوا، كتكليكيو عليها كتلقاو فيها كاع داكشي اللي دوزتو ديال لي فورماسيون. وايضا في هذا السيت هذا كيعطيكم لي بادج، ما نغفلوش بلي انه كيعطيكم لي بادج تيعطيكم هذا السيت هذا هو لي بادج غادي نشوفوهم دابا. هنا رياليزاسيون نفس الطريقه، رياليزاسيون هنا كاع هادو لي رياليزاسيون اللي درنا اللي اصلا من قبل افيك دي بادج. غتيشارجيو هنا بادج غاني، هما بادج غاني، غتلقاو لي بادج هنايا، لي بادج غتلقاوهم هنايا. اوكي غنشوفو اكزومبل ديال واحد سيرتيفيكا من السيرتيفيكات انتروداكسيون ازور. اوكي غنتسناو واحد شويه اما تيشارج لينا هذا سميتو السيرتيفيكا. اوكي تيشارجمون انكو دي بادج. و جي غاني دو بادج، الاولى هي اسبي دوت نت كور 2.0 sécurité for chef sécurité officiel. هادي البادج الثانية، هادو هما لي بادج اللي ربحت ديجا ربحتهم نهار 29 جوان 2018 نفس النهار. يعني خدمت عليهم واحد شوية صراحة، ضيعت عليهم تقريبا شي ان جو وانا خدام في هاد الجوج هادو. يعني كنمشي ونرجع شوية ونقرا شوية ونمشي حتى ربحتهم، حصلت عليهم عافية. السيرتيفيكا في هادي السيرتيفيكا كتدخلو كتلقاو السيرتيفيكا، تسناو على ما تطلع. هادي هي السيرتيفيكا، نحاولو نديرو ليها هكا باش تبان لكم مزيان. نفس سميتو انتروداكسيون ازور ال اس في 2. هذا هو الفونداتور ولا فايس بريزيدنت، السينيتور ديالو ولا دات ديال الرياليزاسيون. وهادي شكل اخر في السيرتيفيكا. يعني هذا اول حاجه خص ديروها قبل ما تدخلوا للسيت. يعني كاع ما تدخلوا للسيت، يعني الا دخلتوا للسيت ضروري خصكم ديروا واحد الحاجه اللي هي كونيكسيون نيشان. كتدخلوا كديروا كونيكسيون. يعني خص نحاول نمينيميزي الطون ديال الفيديو باش نحاول نختصر لكم الوقت دغيا بعجاله. انا اصلا ديجا دخلت. غادي نحاول نوريكم الطريقه باش كتسجلوا في سميتو السيت. فهي سهله جدا، طريقه سهله جدا، ما فيهاش تعقيد، ما فيهاش شي حاجه يعني معقده. اوكي غنحاولوا نرجعوا للوراء باش سانسكري. كتقدر دير سانسكري. انا اصلا ديجا عندي السيت، خصني مينيميزي لو طون باش ما نحاولش كونيكسيون. اوكي سي ضروري نرجع مايكروسوفت فيرتشوال اكاديمي. اصلا انا ديجا عندي واحد الكونت، خصني ضروري نوريكم الطريقه ديال آه نحاول نشوفو شي بلاصه من ندخلو.
المهم الطريقة فهي سهلة جدا، ما فيهاش تعقيد، ما فيها حتى شي حاجة. لأنني ديجا دخلت الإيميل ديالي، داكشي أوتوماتيك، ما غاديش يعطيني بطريقة التسجيل. دونك أنا غادي نحاول نشوف إلا لقيت شي طريقة باش اوكي، ما كايناش طريقة لأنه هادشي أوتوماتيك، ندخل أوتوماتيك، ما يمكنش ندير انسكري انسكري. اوكي، المهم الآن غتسجلو في السيت، فهو طريقة تسجيل المعلومات باينين، غديرو الاسم، العنوان، وداكشي الآخر اللي خاصكم، الإيميل، وتفعلو الإيميل ديالكم وتدخلو صافي. وبالنسبة للإيميل خصو يكون إيميل ديال مايكروسوفت، هادشي باش غتدخلو، ما تدخلوش بإيميل ديال الجامعة، الإيميل ديال يعني الجامعة، تدخلو بمايكروسوفت اوتلوك ولا مايكروسوفت لايف ولا شي إيميل بحال هكا. المهم حنا غادي نحاول نشرحو السيت دغيا باش ما نطولوش الفيديو. المهم كديرو كونيكسيون، كتدخلو كديرو كتسجلو. اوكي، كتدخلو منين دخلنا قبيله، دخلنا ديفلوبمونت ديفلوبمونت كلود، لا درنا ديفلوبمونت. المهم نحاولو نرجعو للطابلو دو بورد ولا الكور. المهم نسدو هاد لي فينيتر هادو باش منتلفوش. اوكي، ديفلوبمونت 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 جو. كنا في ديفلوبمونت جو ياك، كتدخلو لديفلوبمونت جو. ما دخلتو للسيت، تديرو ديفلوبمون دو جو. مثلا نتوما كديفلوبور كديفلوبو لي جو، اش برودوي بغيتي، مثلا كدير افيش تو. هنا في ديفلوبمون دو جو هما اصلا ما لحو حتى شي كور، كانوا اصلا شي كور هنا ما عرفتش حيدوهم، حيت اصلا غادي يكونوا شي موديفيكاسيون في السيت. واصلا علموني باش ندير واحد، يعني ندير ان ارشيفي كاع دوك لي زاتيستاسيون، دوك الشواهد اللي عندي اصلا في السيت، باش نقدر غادي يبدلو السيت. المهم باش ما ندخلش للديك، غادي نحاولو نرجعو نشوفو مثلا ديفلوبمون ديال الكلاود، ديفلوبمون كلاود. ديفلوبمون كلاود غتلقاو لي سوليسيون داتا بلاتفورم دون لير دو لا ترانسفورماسيون نوميريك. هنا مثلا بغيت انا ندير فورماسيون في هادي، كنكليكيو عليها، كتسناو التيليشارجمون، دائما الكونيكسيون البطيئة المخلطة بالماء. اوكي اوكي سا مارش، الله يتيشارج هادشي دغيا. اوكي غنحيدو هاد الفينيتر هادي باش نسهلو الأمورية. انا واحد الحاجة كندير الفيديوهات بلا مونتاج، باش نعطيكم يعني داكشي ما فيهش يعني خلف الكواليس، داكشي تيكون بروت، فيديو بلا مونتاج. هذا هو باش نوصل لكم ميساج وما يكونش واحد، يعني داكشي يكون عادي، كيف انا ما عادي، يعني شعبية مطلقة. دونك باش ما تكون دير فيديو بلا مونتاج، باش ما كيكون عندك واحد النيفو طالع شوية في هذا. هنا هذا هو الكونتوني. كونتوني نشرح لك شنو هو الكونتوني ديالك. لي سوليسيون اي طابلو دو ماتيير، غادي هادشي اللي بغيت انا اصلا. في طابلو ماتيير غادي نحاولو نلقاو اشنا هو لانترودكسيون ديال هاد ديفلوبمون سوليسيون داتا بلاتفورم دون لير دو لا ترانسفورماسيون نيميريك. كتلقاو واحد الفيديو كتفرجوا فيه، كتجيو كديروا واحد لانترودكسيون، كتلقاو واحد الفيشي كتشوفوه، كدوزو للشابيتر الثانية، دوزيام شابيتر لا الثانيين كبيرة، ولا كتقولوا عندهم اصحاب افاك الثانيين كبيرة، دوزيام شابيتر. المهم كتدخلوا كتلقاو اصلا انا ديجا دوزت هاد الفورماسيون هادشي، كتشوفوا الفيديو
كتفرجوا في الفيديو هنايا كيبان لكم واحد الفيديو هنايا، انا عندي كونيكسيون شويه ثقيله. المهم كيكون واحد الفيديو هنا كتفرجوا فيه كتبقاو غاديين باور بي اي. اشنا هو باور بي اي اللي ديجا قلت لكم اشنا هي باور بي اي. كتمشيو حتى كتوصلوا هاد البلاصه هادي الكونكلوزيون. هادي ما فيها حتى هاد الدورة هادي ما فيها حتى يعني اسسمنت، ما فيهاش هذا، ما فيهاش ليفالياسيون، فيها غير عادية كتدخلو عادي. هي صراحة زوينة كتستافدو منها. وفاش كتكملو كونكلوزيون مثلا كتدخلو كونكلوزيون كتعطيكم واحد البتيت كونكلوزيون هنا مكتوبة سا مارش. وهاديك الكونكلوزيون كتكون مكتوبة كتشوفوها وداكشي. وهنا الفورماتور سميت الفورماتور سا مارش. وهنا الا بغيتو مثلا تشوفو سكريبت ديال الفيديو مثلا داكشي مكتوب كتلقاوه هنايا كتنقلوه وكتقراوه. كتكليكيو هنا مثلا كتلقاوه مثلا هنا نو ديسپونيبل. ما كاينش السكريبت. نشوفو هاد الفيديو هذا وتلقاو فيه مثلا سكريبت. اوكي بحال دابا هذا نشوف واش كاين سكريبت. ما كاينش. يقدر تكون تلقاوه هنا. هنا كيعطيكم واحد الريزومي على كلشي. المهم هنا حنا المهم ديالنا هو الاستفادة، يعني نستافدو انه صراحة هذا السيت زوين رائع جدا. بعد ما مثلا كنشوفو شي فورماسيون اخرى ولا غادي نطول الفيديو. المهم هذا كاع لي فورماسيون تقريبا هذا هو هذاك ديالو، هذاك هو كدير الكونتوني ديال بحال هكا تيكون نفس الطريقة. كدوز سميتو كتشوف الى عندك مثلا اكزام، واحد اكزام كدوزو كتجاوب عليه كيعطيك التنقيط ديالو في البلاصة. كدوز للمرحلة الثانية في الطابلو دو بورد عفوا. كتكليكيو عليها كتلقاو فيها كاع داكشي اللي دوزتو ديال لي فورماسيون. وايضا في هذا السيت هذا كيعطيكم لي بادج. ما نغفلوش بلي انه كيعطيكم لي بادج تيعطيكم هذا السيت حتى هو لي بادج. غادي نشوفوهم دابا. هنا رياليزاسيون نفس الطريقة رياليزاسيون. هنا كاع هادو لي رياليزاسيون اللي درنا اللي اصلا من قبل افيك دي بادج. غتيشارجو هنا بادج غاني، هما بادج غاني. غتلقاو لي بادج هنايا، لي بادج غتلقاوهم هنايا. اوكي غنشوفو اكزومبل ديال واحد سيرتيفيكا من السيرتيفيكات انتروداكسيون ازور. اوكي غنتسناو واحد شويه على تيشارج لينا هذا سميتو السيرتيفيكا. اوكي تيشارجمون انكو دي بادج. و جي غاني دو بادج. الاولى هي اسبي دوت نت كور 2.0 sécurité فور شيف sécurité اوفيسيال. هادي البادج الثانية. هادو هما لي بادج اللي ربحت ديجا ربحتهم نهار 23 جوان 2018 نفس النهار. يعني خدمت عليهم واحد شوية صراحة. ضيعت عليهم تقريبا شي ان جو وانا خدام في هاد الجوج هادو. يعني كنمشي ونرجع شوية ونقرا شوية ونمشي حتى ربحتهم، حصلت عليهم عافية. السيرتيفيكا في هادي السيرتيفيكا كتدخلو كتلقاو السيرتيفيكا. تسناو على ما تطلع. هادي هي السيرتيفيكا. نحاولو نديرو ليها هكا باش تبان لكم مزيان. نفس سميتو انتروداكسيون ازور ديال AASV2. هذا هو الفونداتور ولا فايس بريزيدنت. السينيتور ديالو ولا دات ديال الرياليزاسيون. وهادي شكل اخر في السيرتيفيكا، يعني ديكور اخر هنا في السيرتيفيكا، يعني مخالف لداك الديكور ديال هنا تيم اخر في سميتو في السيرتيفيكا، ماشي بحال السيرتيفيكا الاخرين.
هما ديال مايكروسوفت نيت، ولكن من مايكروسوفت فيرتشوال اكاديمي. هذيك مايكروسوفت إديكاتور، وهذيك الأخرى هاد الأخرى مايكروسوفت فيرتشوال اكاديمي. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم. حاولوا ديروا لينا كي قلت لكم زر لايك وديروا الابون باش يوصلكم ان شاء الله الجديد. وان شاء الله غادي نحاول ندير ماكسيموم ديال لي كور ديال الفورماسيون اونلاين، لانهم صراحه الفورماسيون اونلاين هو الامل الوحيد، صراحه الامل الوحيد باش الانسان يتعلم. لان الفورماسيون عندنا شويه في سميتو في التعليم عندنا شويه ناقصه، وباش حنا ندعمو التعليم ديالنا خاصكم تدخلوا تلقاو بروفيتيو هاد لي فورماسيون المجانيين، بروفيتيهم اقصى درجه. لانه الناس واصله لواحد النيفو اللي هو طالع بزاف، واحد النيفو اللي ما كتصوروش كاع. الناس دري صغير عنده 6 سنين كيديفلوبي، كيدير ديفلوبمون، كيدخل كيدير ديفلوبمون. باش عرفتي شنو هما الدري صغير عنده 5 سنين ولا 6 سنين ولا 7 سنين كيدير ديفلوبمون، كيدخل كيدير ديفلوبمون ديال لي زابليكاسيون مثلا موبايل، كيدخل كيدير لي ديفلوبمون ديال لي زابليكاسيون موبايل، كيعرف ال HTML5، كيعرف ال CSS، كيعرف الجافا، كيعرف السي شارب، كيعرف الجافا سكريبت، CSS3، كيعرف كلشي، البايثون تعرف كلشي. ودري صغير تيديفلوبي وكيحل زابليكاسيون كيربح الزباب ديال الفلوس. ولكن حنا الدراري ديالنا كيكونسوميو دوك لي زابليكاسيون وكيتلاهاو بهم وكيديروا والو. دونك حاولوا عافاكم بروفيتيو وتوريو للناس. ما تحتكروش المعلومه، حنا ما خصناش نحتكروا المعلومه. كما كانت المعلومه سواء ديال هذا الشيء سواء ديال اي معلومه، ما عمركم تحتكروا المعلومه. لان المعلومه الا احتكرتوها شي نهار غادي يجي واحد النهار غادي توقف انت على واحد المعلومه وما غاديش انت تلقى كيفاش دير باش تلقى السوليسيون، وغتبقى حتى انت في دائرة ديال الدائرة يعني كدور في ديك نفس الدائرة. دوك عافاكم ما تحاولوش تحتكروا المعلومة، وما تحاولوش يعني يكون واحد سميتو نضغطوا على معلومة، يعني ما حتى واحد ما تعطيه حتى يعني شوية من داكشي اللي عطاكم الله في العلم ولا شي حاجة. واخا العلم لله تعالى، الكمال لله، حنا كنحاولوا نكونوا سبب ديال واحد يعني نوصلوا لواحد الميساج. واخا انا فعلا كنديروا بعض الاخطاء، دائما الانسان كيخطأ، ما عندنا حنا مشكل. المهم هو الانسان يعني يوصل لواحد النيفو، هذا هو الاساسي. لان الانسان الا وصل لواحد النيفو ضروري انه غيتفكر دوك الاخطاء اللي دوز وغيستافد منهم. يعني الله يجازيكم بخير، عافاكم. انا كنطلبكم وكنعاود نطلبكم باش ما تحتكروش المعلومه، ما تحاولوش ديروا من المعلومه بلا انها هي كلشي. انه صراحه اللي محتكر المعلومه هما اللي اللي ما بغاوش لكم الخير. ولكن حاولوا نتوما بيناتنا نديروا واحد البارطاج ديال المعلومه، ونحاول نشوفوا البلاصه اللي مزيانه نمشيو ليها. ما نبقاوش نمشيو للبلاصه اللي ماشي لا علاقه ونبقاو تنتفرجوا وبدون اي رصيد بدون اي. نحاولوا نشوفوا البلاصه اللي فيها المعلومه يعني مزيانه، ونحاول نديروا داك التمحيص للمعلومه عاد نستثمروها. ماشي حنا نشوفوا اي حاجه تافهه نبقاو نتفرجوا فيها بدون اي معنى. هي نشوفوا الحوايج اللي نطرفوا شويه، هي نطرفوا ماشي قلنا ما نطرفوش، ولكن الحوايج الاخبار الغير يعني اللي ما فيها حتى شي معنى، ما فيها حتى شي فايده، الحاجه كي تيقولوا الحاجه السهله ما عندنا ما نديروا بها. يعني ضروري باش توصل لواحد البلاصه الحاجه اللي بغيتيها خص تكون دائما تكون فيها واحد شويه ديال ليفور باش توصلها، باش حتى الا خدمتي ووصلتي كتقول ودي راه درت واحد ليفور، انا راه ديجا انا درت واحد ليفور. دونك حاولوا بروفيتيو هاد لي فورماسيون، وان شاء الله انا ما غاديش نحتكر عليكم معلومه. غنحاول اي حاجه جديده، اي حاجه اكتشفتها، اي حاجه شفتها غادي ان شاء الله نحاول نبارطاجيها معكم. وكنتمنى لكم رمضان مبارك سعيد، والى اللقاء الى حلقة قادمة ان شاء الله. ما تنساوش لايك وابوني باش تدعموا القناة ديالكم، باش ان شاء الله نوصل واحد الماكسيموم باش تبقى ان شاء الله القناة فيكس ان شاء الله. الى اللقاء.